السلام عليكم، تحياتي لكل الشرفاء والشريفات داخل الوطن وخارج الوطن. البصل 15 درهم او 17 درهم، مطيشه 12 درهم، البطاطا ب 10 دراهم. تقول الحرب ما كايناش في اوكرانيا، الحرب كاينه في المغرب من داخل مدينه ديال ريكون. اتساءل اين هي البطاطس المغربيه؟ اين هي مطيشه المغربيه؟ واين هي البصله المغربيه؟ لم نعد نتساءل اين الثروه المغربيه، لانه ولينا المشكل ديالنا غير مع البطاطا ومطيشه والبصله من داخل مدينه ديال ريكون. اقول ان الغلاء لا يمكن ان يناقش في المساجد، وكذلك لن يحارب باللجان اللي كتدور في الاسواق، وانما يحارب بسياسه فلاحيه اللي يكون الهدف ديالها وهو انها تشجع الزراعه المعيشيه، وتكون ان عندها تناهض اي زراعه ديال الفواكه او لافوكا او واحد مجموعه ديال المنتجات اللي ما كتدخلش في اطار بطاطا ومطيشه والبصله. وكنقول ان المشكل وهو في المخطط الاخضر الفاشل، المخطط الاسود اللي تخسرت عليه الالاف ديال المليارات. وكذلك المشكل وهو التصدير، انه لا يمكن ان يتم تصدير المنتجات الفلاحيه ويتم ترك المواطن المغربي يعاني من الغلاء. وكنقول ان المستفيد الاول والاخير من المخطط الاخضر في المغرب اخوان الاخوات هو الاخضر والازرق. بحال عطيتهم الاخضر خاص بالفلاحه والازرق خاص بالصيد البحري. المخطط الاخضر كيستافدوا منه الفلاحين الكبار، وكنعتبروا الاخوه الاخوات ان الناس اللي عندها الغرض في التصدير تبحث عن العمله الصعبه ولا تهمها السياده الغذائيه او الامن الغذائي او توفير المنتجات الفلاحيه في الاسواق المغربيه. اذا من داخل مدينه ديال ريكون المضيق شمال المغرب الامن الغذائي قبل اي تصدير، وكذلك يجب اعاده النظر في المخطط الاخضر والسياسه الفلاحيه ديال المغرب. تحياتي.